test للحبل عندي. هدي شهر عسل ما نسيته لحياتي. اللي 3 اشهر مجوز يعني. أنا بدي أعمل bronzage. ليكي أولك بنعرف معي بنت أما صبي. الزلمة عمره 80. إلي فترة هيك عم يحكمني لعيان ما فقدني. عيش كتير. تنين بعد الأخبار على الجديد.